اليوم 24/4/2026. شايفين شو هذا؟ نهر اخواتي، الله بعث لنا اياه مشان نحافظ عليه. اليوم 24/4/2026 من ارض جديدة الشيباني. بتمنى منكم تشاركوا الفيديو. انا ولا مرة طلبت منكم انه تشيروا او تشاركوني الفيديو، بس هالمرة هاد لا، بدكم تشاركوا معيكم، مو لإلي بس، حفظا على البلد هذا. يا جماعة هي شغله تربيه، لا شغله بلديه ولا شغله محافظة. انت اذا اجيت قعدت هون انبسطت، واجيت الجمعة الجاية بدك تقعد هون بنفس القرنين، بيونوا عليك تقعد هيك على الزبايل هي كلياتها. انا ولا مرة طلبت منكم تشاركوا، بس هالمرة اذا بتحبوا البلد تشاركوا لي الفيديو. يعني جيت شربت ارجيله، شربت كولا، مو ضروري تكبها وين ما كان. حط لي انينه الفحم هون، لا حول ولا قوة الا بالله. انكسر معك صحن، مو ضروري تكبه وين بقلب منا. لك يا عم جماعة نحن عم نزرع، تطلع بايدنا ازازة تجرح. شوفوا شوفوا المنظر هذا، شوفوا والله بيهون عليكم. لك هذا مو بلدنا يا جماعة. انتوا قولوا لي مو بلدنا؟ هون كيس زبالة على الشجرة. يعني هي شغله تربيه. انت بيهون عليك ببيتك هيك يتعلق هيك كيس برضه ديار عندك او بالجنينه هيك يعلقوا لك كيس؟ انا اللي فاجأني انه البير ما عاد اشتغل عندي، نزلت بدي اشوفه، شوفوا كمية الزبالة اللي مكبوبه بوسط البير، مع انه له حماية من تحت وحاطين له حماية من فوق، كلياته معبى زبالة. اخواتي بتمنى منكم تشاركوا الفيديو على اوسع نطاق. نحن احب على قلبنا العالم تقعد وتنسر، بس الزبايل هي شيء. شوفوا البير، هذا بير مية اخواتي، شايفينه البير اخواتي؟ وله حماية من تحت كمان، حاطين له حماية، بس معبى زبايل للاسف. وله حماية من فوق كمان، بس للاسف معبى. اخواتي هذا بلدنا، بتمنى نحافظ عليه، بتمنى وشاركوا لي الفيديو، لانه حفظا على انت اذا سمحت يا اخي علم اولادك انه هذا بعد ما تخلص السيران وتنبسط، علم اولادك انه تاخذ الزبايل كلياتها حطها بالسيارة. لانه ليش؟ اول شيء بتكبر بعين اولادك، وبتكبر بعين هالبلد، بتكبر بعين عيلتك، انه ابي والله نظيف كان. بس هيك بيهون عليكم انتم؟ اخي بيهون عليك انت، والله بيهون عليك كيس يتعلق هيك او منظر هيك تمشي؟ اعتبروا هذا بيتك انت.